والله كلهم يعيبون علي. ايوه يقول المزبله، وهذا يقول تاكلون من المزبله. الزباله يقول تجي من الزباله ابو الزباله، هيك يعيبون علي، ويعني كلهم عندهم شبعانين يعيبون حتى على لباسي. اقول لك بالقران هذا انا ليه بالقران. نلقى لحم، نلقى أكل ناكل، نكون جوعانين ناكل شو نسوي؟ ناكل من القاعدة شو نسوي؟ ما عليك. نجوع. والله تعموت حمر. يا أكثر النوبات اللي من نطلع على القرى نجيب ليلون، الله تروح جوعانة ترجع جوعان. يعني ما نصل البيت إحنا على جد الحال. أحيانا يرجف هيك من الجوع. حرب داعش هو الأسر عليه، ما ضر عندنا خالص إمكانية مع نقدر على الخبز. كنت أجيب من المكبات أكل أهلي. لازم هم يساعدونا شوي. ما أحب أضرب زبالة، يا ريت عندي وما أروح على الزبالة. لأن حالي يعني مدرسة، يعني بشغل غير شغل هالزبالة. أتمنى أن تصير يعني عدنا شوي، وإني أروح على المدرسة وأشتغل، وهي تمام بس.